ملحمة القادسية، معركة غيرت شكل العالم الإسلامي. صفحة بتتكتب من سطرين، سطر في الفتح الإسلامي للعراق، وسطر بيصف مسمار في نعش بلاد فارس. اربط الحزام واستعد عشان الرحلة المرة دي لأرض القادسية. قبل ما نبدأ ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة والتعليق والإعجاب بالفيديو ومشاهدته للآخر عشان تدعمونا ننشر أكتر الأيام الجاية. خلال خلافة أبي بكر الصديق وأول خلافة عمر كان الصدام العسكري بين المسلمين والفرس قطع شوط كبير في جبهة العراق، بس ما بلغش لمرحلة اللقاء العسكري الحاسم بين الطرفين. بالرغم من الانتصارات اللي حققها المسلمين على الفرس، بس الوجود السياسي والعسكري للفرس كان لسه موجود. وعشان تستطيع الدعوة الإسلامية إنها تشق طريقها للناس بأمن وسلام، كان وقوع معركة حاسمة مسألة وقت مش أكتر. نروح دلوقتي للجبهة الداخلية للفرس واللي كانت بقدوم المسلمين للعراق مضطربة، وكان في صراع وتنافس شديد على عرش المدائن. وبالرغم من الخلافات دي إلا إنهم كانوا مجتمعين على حاجة واحدة، وهي حرب المسلمين ومنع وصول الدعوة الإسلامية للعراق. عزم الفرس على الاتحاد وتتويج يزجرد ابن شهريار ملك للفرس، واللي كان أعلن حالة الطوارئ في البلاد عشان يعد جيش قوي زوده بالعتاد الحربي وضم ليه خيرة القادة العسكريين، وأسند قيادة الجيش لرستم الأرمني وده لعبقريته الحربية وتكتيكاته العسكرية. وعلى الناحية التانية كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه أصبح أمير للمؤمنين، ولما وصلته أخبار الفرس عرف خطورة الوضع وأعلن الاستنفار العام لجزيرة العرب ودعا المؤمنين للجهاد، وأرسل لأمراء ورؤساء القبائل يأمرهم ألا تدعوا أحدا له سلاح أو فرس أو نجدة أو رأي إلا انتخبتموه ثم وجهتموه إلي والعجل العجل. استجاب الناس لأمير المؤمنين واستطاع أنه يجمع أكبر جيش جمعه المسلمين في الوقت ده، واللي وصل عدده ل30,000 جندي. عمر رضي الله عنه كان هيقود المسلمين بنفسه، بس كبار الصحابة أشاروا عليه إنه يفضل في المدينة ويعين قائد للجيش بداله. وبعد تشاور بيقع الاختيار على تعيين سعد بن أبي وقاص قائد للجيش. انطلق جيش المسلمين وكان في انتظارهم المثنى بن حارثة رضي الله عنه وجنوده. ولما وصل سعد بن أبي وقاص لمنطقة شراف في العراق انتفض جرح المثنى اللي كان أصابه في معركة الجسر، وتوفى قبل ما يلتقي بسعد، وكان كل منهم مشتاق لرؤية صاحبه. صار سعد بن أبي وقاص من شراف حتى نزل في القادسية وانضم ليه الجند المسلم وقادتهم في العراق. وصل جيش المسلمين ل36,000 جندي. كان اختيار القادسية قرار عسكري من الدرجة الأولى، فلو انهزم المسلمين يستطيع سعد بن أبي وقاص الانسحاب ناحية الصحراء، لكن لو انهزم الفرس فما كانوش هيقدروا ينسحبوا لأن وراهم نهر الفرات. بعد استقرار الجيش في القادسية أرسل سعد بن أبي وقاص وفد اليزجرد يدعوه للإسلام أو الجزية عن يد وهو صاغر أو الحرب، وتنتهي المفاوضات باختيار يزجرد للحرب. عبر رستم بالجيش الفارسي نهر العتيق وبقى قدام جيوش المسلمين. كان قوام جيشه ضخم جدا، وصل عدده من 90,000 ل 120,000 مقاتل. ومش بس كده، ده كان مجهز ب40 فيل ضخم، واللي قوة الفيل الواحد توازي قوة دبابة حاليا. استعد سعد بن أبي وقاص لقتال الفرس، وصلى بالمسلمين صلاة الظهر، وأمر القراء إنهم يقرأوا سورة الجهاد الأنفال. رقت قلوب المسلمين ونزلت عليهم السكينة والطمأنينة وتهيأوا لقتال العدو. وللأسف أصيب سعد بن أبي وقاص بمرض الدمامل في ظهره اللي منعته إنه يشارك في المعركة، فنزل سعد رضي الله عنه في قصر قديم قريب جدا عشان يتمكن من التخطيط والإشراف على المعركة، واستخلف خالد بن عرفاطة العذري قائد على الجيوش بعده. في اليوم الأول الخميس 13 شعبان أعطى سعد بن أبي وقاص الإشارة وصاح بأعلى صوته: الله أكبر! وتحفزوا للمعركة. بعدها كبر التكبيرة الثانية، الله أكبر! اصطف الجنود ورفعوا السيوف. بعدها كبر سعد رضي الله عنه التكبيرة الثالثة، الله أكبر! فخرج كتيبة من أمهر الفرسان، وعلى عادة الحروب زمان طلبوا المبارزة، وخرج 4 فرسان من كل طرف. وقع أول قتال بين ربيعة بن عثمان وأحد أشرس قادة الفرس، وكان قتال صعب جدا، لكن ربيعة استطاع أنه يهزمه. وكان أول قتيل في أرض المعركة من الفرس، والمسلمين بيكبروا من وراءه، وألقى الله الرعب في قلوب الفرس.
الموقف استفز الفرس جدا وبعتوا الملك هرمز وتقدم ليه غالب بن عبد الله، ووقع قتال شديد بينهم. قتل هرمز وسلب تاجه، وكان بعدها الإعلان ببدء المعركة. أمر رستم الفرس يركزوا الهجوم على ميمنة المسلمين، وبدأ الفرس الهجوم بأمطار من السهام. بعدها تقدم 16 فيل ضخم على نفس الجناح. أمر قائد الجناح الأيمن للمسلمين عبد الله بن المعتم سلاح الفرسان إنهم يواجهوا الفيلة، بس فرسان الفرس اعترضوهم وانضموا للفيلة. كان الضغط على ميمنة المسلمين كبير جدا، وبدأت خيول المسلمين تخاف وتهرب من الفيلة، والجناح كله بيتراجع، وكادت قبيلة بجيلة إنها تفنى. سعد بن أبي وقاص وهو بيتابع المشهد أمر على طول إن سلاح الفرسان وقبيلة بني أسد من ميمنة القلب إنهم يلحقوا الجناح الأيمن ويعملوا هجوم مرتد على الفرس. بعد الهجوم اللي شن المسلمين، لقى قادة الفرس الهرمزان وجالينيوس إن الهجوم جاي من ناحية قبيلة أسد، فوجهوا القتال ناحيتها. قام الأشعث بن قيس في قبيلة كندة اللي كانت موجودة على ميسرة جيش المسلمين، وحثهم على إغاثة إخوانهم في الميمنة، وما نجحش الجيش الفارسي إنه يلتف حوالين الجيش المسلم، لأن صفوفهم متكدسة في الطول وعرضهم موازي لعرض المسلمين، واشتد القتال جدا في المكان. ما كانش فيه فرصة أحسن من كده لرستم إنه يهجم بباقي جيشه على جيش المسلمين، ومرة تانية تتقدم الفيل ويهرب منها الخيل لضخامتها وصوتها، وبدأ يتراجع الجيش نتيجة الضغط. اتعجب سعد بن أبي وقاص من منظر الفيلة وإنها فوق طاقة المسلمين، فقام نادى على عاصم بن عمرو التميمي قائد ميسرة القلب وسأله لو ليه حيلة مع الفيلة. قام عاصم واختار فرقة من قبيلة تميم المشهورة بدقتها في رمي السهام، وقسمهم لفرقتين، فرقة ترمي قائد الفيل بالسهام، والفرقة التانية كانت مهمتها إنهم يندسوا وسط جيش الفرس ويقطعوا الحبال اللي بتربط الصناديق فوق الأفيال، وكل ما يقع صندوق يتقدموا ويقتلوا الجنود اللي فيه، وتنجح خطة عاصم ويهرب عدد من الفيلة من المعركة. وانطلق المسلمين ناحية جيش الفرس، واشتدت المعركة واستمر القتال بين الطرفين ما بين قاتل ومقتول لحد بعد غروب الشمس. ومع دخول العشاء بدأ كل فريق يسيب أرض المعركة ويرجع لمكانه، وينتهي القتال في اليوم الأول. اليوم الثاني أغواث. اتسمى اليوم الثاني بأغواث لأن المدد وصل من الشام بعد معركة اليرموك، واللي كان عدده 6000 جندي بقيادة هاشم بن عتبة، واللي أمر القعقاع بن عمرو التميمي ومعاه 1000 جندي إنه يسبقوا على أرض المعركة. القعقاع كان سبب إن المسلمين استبشروا بالنصر، فصوت القعقاع في الجيش أفضل من 1000 جندي. وده مش كلامي، ده كلام الصديق أبو بكر رضي الله عنه، وقال أيضا لا يهزم جيش فيهم مثل هذا. لما وصل القعقاع بفرقته كان القتال بدأ، فقام القعقاع بتقسيم فرقته ل10 فرق، كل فرقة 100 رجل تدخل أرض المعركة مكبرة، فيكبر المسلمين بتكبيرهم، وكل فرقة تذبحها فرقة تانية. ولما وصل باقي المدد من الشام عملوا نفس التكتيك، حتى إن الفرس افتكروا إن المسلمين وصل لهم مدد ما بينتهيش. نزل القعقاع أرض المعركة وطلب المبارزة، وخرج ليه قائد قلب الجيش بهمن، وكان قائد على 20,000 مقاتل، وكان الوحيد اللي قدر إنه ينتصر على المسلمين في موقعة الجسر. لكن القعقاع قضى عليه في المبارزة بسهولة، وحصلت هزيمة نفسية للفرس. خرج بعدها للقعقاع الفيرزان قائد مؤخرة الفرس، وكان على 24,000 فارس، وبرزوا القعقاع وقدروا إنه يسدد السيف على رقبته ويوقعوا قتيل. فضلت المبارزة لحد الظهر، والقعقاع بيطلب فرسان يطلعوا له، وطلب أكتر من 30 مبارزة. ألا يخرج إلي كبيركم أم لم يبقى فيكم كبير؟ وكل مرة كان بيقتلهم بكل سهولة. وبعد صلاة الظهر بدأ الجيش المسلم المرة دي في الهجوم على عكس اليوم الأول، وكان تفوق المسلمين المرة دي واضح جدا. ده كان بسبب الخدع التكتيكية للقعقاع اللي لبس الخيول والجمال أقنعة مخيفة خلت خيول الفرس تهرب من المسلمين. واستمر القتال من صلاة الظهر لحد منتصف الليل من غير توقف.
وانتهى اليوم وكان لصالح المسلمين، وقدروا يعوضوا خسائر أول يوم. اليوم الثالث عماس، بدأ المسلمين اليوم بدفن موتاهم في وادي المشرق، وكان ليلة اليوم الثالث. كان القعقاع سرب كتيبة من أرض المعركة من غير ما يحس بيه المسلمين. في الصبح نفذ نفس تكتيك يوم أغواث، ودخلت الفرقة مكبرة ويكبر المسلمين وراها. ولما وصل أمير مدد الشام هاشم بن عتبة أخذ نفس التكتيك، وبدأ القتال بين الجيشين. وظهرت الفيلة مرة تانية في المعركة بعد ما جهزها الفرس، فسأل سعد بن أبي وقاص عدد من مسلمين الفرس عن مناطق ضعف الفيلة، فعرفوه إن لو عايز تقتلهم يبقى تركز الضرب في العيون والجفون. فأرسل سعد للقعقاع وعاصم بن عمرو أن يكفياني الفيل الأبيض، وكان أكبر فيل عند الفرس. وأرسل للحمال والروبيل من قبيلة أسد وقال لهم اكفياني الفيل الأجرب. وبالفعل قدر القعقاع وعاصم رضي الله عنهم ومعاهم فرقة من المسلمين إنهم يقتلوا الفيل الأبيض، ونجح المسلمين إنهم يصيبوا الفيل الأجرب، وكان صياح الفيلين عالي جدا. هرب الفيل الأجرب ونط في نهر العتيق، وهرب وراه باقي الفيلة من أرض المعركة، ودهست عدد من جنود الفرس في طريقهم. لما خلت أرض المعركة من الفيلة استفرد المسلمين بالفرس واقتتلوا قتال شديد بالسيوف. وفضل القتال شغال طول الليل، وكان ده على عكس باقي الأيام. شبه الفرس المسلمين بالأشباح لمهارتهم في الحرب خلال الليل. انقطعت أخبار الجيشين عن سعد ورستم، وكان سعد متلهف على أخبار المسلمين والحرص على سلامتهم، وفضل طول الليل يدعو ويصلي لحد الصبح. اليوم الرابع يوم القادسية 16 شعبان هجرية، كل الجيوش منهكة من المعركة، فنادى القعقاع في الجيش إن النصر هيكون بعد ساعة. كان القتال بالكامل في أرض جيش الفرس، والمسلمين قدامهم بيضغطوا والنهر وراهم. قرر القعقاع إنه ينتهز الفرصة ووضع خطة ينهي بيها الحرب، وكان خطته إنه ياخد كتيبة من جيش المسلمين يخترق بيها قلب الجيش الفارسي لحد ما يوصل لرأس الأفعى رستم ويقتله، وفي نفس الوقت يعزل الميمنة والميسرة عن قلب الجيش ويقطع أي اتصالات بينهم. وبدأت العملية الانتحارية. انطلق القعقاع ومعاه 3000 مسلم في مواجهة القلب اللي كان عدده يوصل ل20,000 من الفرس. ومن فضل الله على المسلمين كان الفرس مرتبين الصفوف ورا بعضها بسبب ضيق المساحة العرضية لأرض القادسية. وبدأ قلب الفرس في الانهيار بشكل تدريجي أمام القعقاع وضربات المسلمين. وفي نفس الوقت كانت ميمنة وميسرة المسلمين بيضغطوا على ميمنة وميسرة الفرس عشان تمنعهم من محاوطة القعقاع في القلب وما يقدروش يعملوا كماشة على جيشه. لما شاف رستم منظر المسلمين وهم بيقربوا من خيمته جرى رستم ورمى نفسه في النهر. وصل المسلمين الخيمة وما لقوش رستم، فجاء الهلال بن علقمة ولقاه في النهر ولحق بيه الهلال وضربه على راسه وقتله وصرخ صرخته الشهيرة: قتلت رستم ورب الكعبة، قتلت رستم ورب الكعبة. لما شاف جالينيوس خطورة الموقف أمر اللي بقى من جيش الفرس الانسحاب في اتجاه النهر ووقعوا في الفخ. لحق بيهم المسلمين بالرماح والنبال وقتلوا منهم الألوف في النهر. وأرسل سعد بن أبي وقاص فرقة بقيادة زهرة بن حوية ورا جالينيوس وقدر يقتله. وانتهت المعركة بعد 4 أيام و3 ليالي، فقد فيها المسلمين حوالي 8500 شهيد مقابل 40,000 قتيل من الفرس. وترتب على انتصار المسلمين في القادسية نتائج غيرت مجرى الأحداث السياسية والعسكرية في المنطقة ليفتح سير الدعوة الإسلامية في العراق، ويبقى الانهيار الفعلي للفرس قدام الإسلام. فتخيل الفاتحين المسلمين تعبوا قد إيه عشان يوصلوا لنا الدين ده بشكل سهل، وتخيل إحنا بنتعب قد إيه عشان نوصل لك التاريخ ده بشكل أسهل. فما تنساش تتعب معانا باللايك والشير، ولو كنت على اليوتيوب فدوس اشتراك وفعل الجرس، وقول لنا في الكومنتات حابب نتكلم عن إيه المرة الجاية. نشوفكم في فتح جديد. سلام.